طبعا يا بعد قلبي، قدامكم قدامكم يا بعد قلبي. هذا ابن القحبة ابو علوش، عن على بولا بالموصل ابو حتى سرو قحبة بغداد على الماسنجر، هذا احسن لي. طبعا اجينا هنا يا بعد قلبي، هنا فتحوا جمع، اضافوني 60. هاي القحبة سرو، طبعا ما يطلع لي بالحساب ذاك. هذا حسابها، هذا حسابها، مطلوب 4 ارهاب. وهذا ابو علوش الموصلي ابن القحوة. طبعا نجي هنا، اجى هو مايك، قلت له جايك، اجى هو بالمايك الثاني، جيته مايك بمايك، اجى هو مايك، جيته مايك، جيته مايك هنا، اجى هو مايك، مايك بمايك، مايك بمايك. مستمرين يا بعد قلبي، مايك بمايك، مايك هنا. هنا ام العيورة نزلت خضوع. شنو الخضوع بالموضوع؟ لا عليه نقطة، لا عليه شي. تم الخضوع على سبب بغداد، انا على ابوك، لا ابو بغداد، لا ابو حتى الموصل. هنا زعلوني يا بعد قلبي. يلا تشيك تشاو.